وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون أطيب وأشهى نجرسكو الدجاج. رح نعمل مع بعض معكرونة بالدجاج والبشاميل، وصفة جدا شهية وبنفس الوقت كل العائلة بتحبها. تابعوها معي وتعالوا نشوف طريقة العمل. أول خطوة هون رح نعملها، رح نحضر للدجاج. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي. مع الزيت هون رح أنزل معلقة صغيرة من الثوم المهروس، نص معلقة صغيرة من الأوريجانو والريحان، نص معلقة صغيرة من البابريكا، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. بقلبهم مع بعض. رح أنزل هون صدور الدجاج. كمية صدور الدجاج هون استخدمت 3 حبات، قطعتهم مكعبات صغيرة. رح أقلب الدجاج حتى يستوي عندي تماما. طبعا صدور الدجاج هي ما بتاخد معكم وقت في الاستواء. أول ما أشوف عندي صدور الدجاج نشفت ميتها، على طول بشيل الدجاج وبحطه على جنب. وبنفس الطنجرة هون رح أحضر للخضار. بالنسبة للخضار هون في البداية رح أعدل كمية الزيت ورح أنزل البصل. استخدمت هون حبة كبيرة من البصل، فرمتها كثير ناعم. بقلبها وبعديها هون رح أنزل البهارات. البهارات اللي استخدمتها مع الدجاج هي نفسها بنزلها مع البصل. نزلت هون الأوريجانو والريحان، البابريكا، الفلفل الأسود، وأكيد ما تنسوا الملح. ما تنسوا كمان تحطوا الملح مع الدجاج. بقلبهم مع بعض. أول نوع هون من الخضار رح أستخدم الفطر. استخدمت هون الفطر الفريش، مش متوفر ممكن تستخدموا الفطر المعلب، بس الأطيب للوصفة إنكم تستخدموا الفطر الفريش. رح أنزل هون الفلفل الرومي الملون. استخدمت هون تقريبا حبة من كل نوع، فرمته كثير ناعم. قلبتهم مع بعض، تركتهم تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها هون نزلت الدجاج. بقلبهم، بتركهم شوي يتسبكوا، وهيك عندي الحشوة صارت جاهزة. بخليها على جنب. رح أحضر هون للبشاميل. رح نحتاج 50 جرام من الزبدة، ورح نحتاج كمان هون 4 ملاعق كبار مليانات من الطحين. بحركهم هون كثير منيح حتى يشرب عندي الطحين كل كمية الزبدة. طبعا هون رح تتركوهم شوي يغلوا مع بعض تقريبا مدة دقيقة حتى يتغير معنا لون الطحين. بالنسبة للحليب هون في البداية نزلت تقريبا كاسة، نزلتها شوي شوي. بهاي الطريقة بتاخدوا قوام جدا ناعم للبشاميل. كمية الحليب طبعا نزلتها هي لتر زائد كاسة من الحليب السائل. ورح نحتاج كمان هون كاسة من الكريمة. الكريمة اللي استخدمته هون هي الكريمة الخاصة للطبخ. بيكون عندي مجموع الكاسات 7 كاسات. هلا هون رح أحط معلقتين كبار من الجبنة السائلة. طبعا هي بتعطي تعزيز للنكهة، مش متوفرة ممكن تستغنوا عنها، بس هي بتعطي نكهة كثير طيبة للبشاميل. نزلت هون معلقة كبيرة من توابل مرق الدجاج، ربع معلقة صغيرة من جوزة الطيب، معلقة صغيرة من قشور البصل والثوم. بقلبهم، بنستمر في التحريك حتى يغلى عندي الخليط. رح أورجيكم القوام النهائي للخليط. ما شاء الله القوام جدا ناعم. هيك عندي القوام ممتاز. رح أترك الطنجرة على جنب حتى أحضر هون للمعكرونة. بالنسبة للمعكرونة هون على مية السلق رح أحط معلقة صغيرة من الملح. ورح نحتاج هون 500 جرام من المعكرونة. أنا استخدمت هون السباجيتي. بالنسبة لدرجة الاستواء احنا هون بدنا إياها تكون عنا 3/4 الاستواء حتى تكمل المعكرونة استواءها مع بقية المكونات. رح أورجيكم هون الدرجة النهائية للاستواء. هيك عندي تمام. طبعا هون على طول شلت الطنجرة عن الغاز وحطيتها بمصفاي، وعلى طول نزلت المعكرونة بالصينية. بالنسبة للبايركس هون استخدمت البايركس الكبير، دهنته بكمية بسيطة من الزيت النباتي، وحطيت كمية منيحة من البشاميل، ونزلت المعكرونة. كمية المعكرونة هون تقريبا نزلت أكثر من نص الكمية. وزعتها كثير منيح بالصينية. الحشوة هون كونوا كريمين بالحشوة. ونزلت هون كمان الزيتون الأسود بيعطي نكهة وطعم كثير طيب للحشوة. وهون استخدمت جبنة الموزاريلا. حطوها بهاي المرحلة بتمسك معكم الحشوة، بتحسوا الحشوة كثير متناسقة مع المعكرونة. هون حطيت كمان كمية منيحة من صلصة البشاميل. ورجعت هون حطيت المعكرونة اللي ضلت معي. وآخر إشي هون وزعت على الوجه طبعا كمية منيحة من الصلصة. لاحظوا عندي قوام الصلصة جدا ممتاز. وحطيت جبنة الموزاريلا،
وهيك صارت جاهزة معي حتى أدخلها الفرن. بالنسبة للفرن رح يكون عنا على درجة حرارة 200. طبعا شغلته من تحت تقريبا مدة 20 دقيقة. ممكن تحتاج معكم أقل حسب انتو كيف درجة الاستواء. بالنسبة للمعكرونة ممكن تخلوها حد ربع ساعة. بعديها شغلت الشواية من فوق حتى اتحمرت معي. طبعا ما شاء الله نكهتها وطعمها جدا شهي. طبعا هاي الوصفة لازم تعملوها. طبعا هون تركت شوي تبرد بعديها قدمتها. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى كثير إنها عجبتكم. بتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.